ريلك تعورك وانت تسوق، موترك يصرف بترول وايد، تيرس ورا تيرس تختض في الموتر تيك لوعة، او تتصور من الرادارات بالغلط، شوية طفت السرعة بالغلط تصورت. الحل عندنا نحن اليوم في هذا المقطع ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مساكم الله بالخير. اليوم إن شاء الله بنكلمكم عن نظام تثبيت السرعة، بنكلمكم عن فوائده، عن أضراره، وعن استخدامه. فتابعوا ويانا مقطعنا لهذا اليوم. بالنسبة للإيجابيات، أول إيجابية مثل ما ذكرنا في أول الفيديو، صرفية البترول تكون أحسن. ثاني إيجابية، الرادارات ما بتصوركم بالغلط لأن طفتوا السرعة شوية، مثلا السرعة 140 تبتون 140 خلاص ما يزيد روحه وينقص. ثالث شيء، ريلكم ما بتعوركم، تنتمون 24 ساعة حاطين ريلكم على الريس وتشلون وتحطون. رابع شيء، اللي وراكم ما تيلوعه انه يرس شيها في الموتر ويختض ريس بريك ريس او ريس وتخف الريس وتزيد الريس وتخف الريس. خلينا نتكلم عن السلبيات. السلبية المهمة في نظام تثبيت السرعة هي انه يعلق نظام تثبيت السرعة، وبنشرح لكم اليوم شو نسوي في هاي الحالة. ثاني سلبية هي ان نظام مثبت السرعة يخليكم تلتهون شوية عن الشارع، لان الواحد يقول خلاص سيارة اروحها تمشي انا بس لازم ايود سكان فيلتهي شوية. فدائما ننصحكم ان تكونون منتبهين وانتم تستعملون نظام تثبيت السرعة، ما تلعبون على الموبايل وما تقرون اشياء وانتم تسوقون. خلنا ندخل الموتر ونراويكم التطبيق لنظام تثبيت السرعة. الفص اللي عندنا على اليمين هني هو الفص اللي يشغل النظام كامل. فاذا انا ضغطت على هذا الفص بتطلع لي علامة في الداشبورد وبيطلب مني رقم او سرعة معينة. يعني اول ما ادق على هذا الفص بعد ما ثبت السرعة بس النظام اشتغل، فالحين يبقى مني سرعة معينة. خلني اراويكم شو اللي يطلع في الداشبورد. لاحظوا الحين اشتغل النظام، الحين سكر، الحين اشتغل مرة ثانية. شوفوا بتلاحظون انه ما في رقم. ليش؟ لاني جالس يطلب مني سرعة معينة. شوفوا ما في رقم. يوم بحط سرعة معينة او بثبت على سرعة معينة بيثبت وياي. خلنا نشوف كيف نختار السرعة المعينة وكيف نثبته على هاي السرعة. بعد ما اضغط هذا الفص ويشتغل عندي النظام، امشي على السرعة اللي ابغاها. مثلا امشي 100، اشر ريلي عن الريس واضغط على ست، هذا اللي تحت، بس مرة واحدة وبيثبت على سرعة معينة. خلوني اراويكم شو يستوي في الداشبورد. لاحظوا الحين اشغل النظام وادق الفص اللي تحت، ثبت لي السرعة، ثبت لي اياها على 45. بعد ما اشغل نظام تثبيت السرعة عندي الفص اللي فوق يزيد السرعة واللي تحت ينزل السرعة. طبعا اقدر استخدم البريك في اي وقت، لكن اذا بغيت ازيد السرعة ادق على البلس، واذا بغيت انزلها على الماينس، مع ملاحظة ان هاي الزيادات بتكون او التنقيص يعني بيكون بطيء ما بيكون سريع. فخلني اراويكم الحين شو بيستوي يوم ازيد السرعة ويوم اقلل السرعة. الحين ابى ازيد السرعة ادق البلس، شوفوا يزيد لي السرعة. ابى انزلها ماينس ينزل لي السرعة. اقل سرعة اقدر استخدم فيها مثبت السرعة هي 41 كيلو في الساعة. اخر فص هو هذا اللي على اليسار، هذا تقريبا نفس البريك نفس الاثر. كيف؟ اذا ضغطنا عليه يوقف نظام تثبيت السرعة لكن يحافظ لي على السرعة اللي موجودة. يعني مثلا اخترت التثبيت على سرعة 100، اذا ادق هذا الفص النظام يسكر لكن يتم حاط لي 100. فاذا بغيت ارجع على نفس السرعة اللي هي 100 موجودة عندي في الداشبورد، اضغط على RES اللي هي ريست، اضغط عليها مرة ثانية يرد لي السرعة نفس اللي موجودة في الداشبورد. خلني اراويكم الحين استخدم هالفصين. اول شيء بسكر نظام تثبيت السرعة، عقب برجعه مثل ما كان. لاحظوا ان السرعة بتنزل بعد ما اسكر النظام.
الحين شوفوا كيف بسكر نظام تثبيت السرعة، العلامة الخضراء اللي تحت بتسوي بيضة. شوفوا كيف الحين النظام سكر والسرعة جالسة تنزل. لو ادوس بريك نفس الشيء، بضغط على ريست بيرد لي نفس السرعة، بس بشرط انه يكون فوق ال 41 كيلو. لاحظوا كيف كروز 60 ورجع مرة ثانية. انزين شو يستوي لو ادوس ريس والنظام شغال؟ شوفوا الحين بدوس ريس، بكمل النظام اوتوماتيك بيرد نفس السرعة الاولية. الحين شليت ريلي عن الريس بترد السرعة تنزل لين 45. شوفوا النظام بعده شغال، من توصل السرعة 45 بيثبت عند 45. لاحظوا الحين شو بيستوي 46 تريا 45. الحين ما بينزل 44 ما يوصل خلاص لأنه ثابت على 45. زين اني عند السؤال اللي يحير الكل، شو نسوي في حالة ان علق نظام مثبت السرعة؟ اول شيء نبغى نقول لكم ان هذا شيء جدا نادر لكن غير مستحيل، حصلت وبتحصل في المستقبل، لكن نحن نبغى نعرف كيف نتفادى هذا الشيء. زين اول شيء نبغى نسويه اذا علق نظام مثبت السرعة ان نبلغ الشرطة. الاجراءات اللي بعدها اختلفوا فيها الناس، حد يقول كذا حد يقول كذا. انا بقول لكم الطرق اللي موجوده وبشكل عام تكلموا عنها. بعضهم تكلموا عن الداون شيفت، تنزلون الجير تحت قد ما تقدرون على اساس ان السرعه تقل. بعضهم قالوا ان ندوس الهاند بريك شوي شوي، مو بالقوه مره واحده لان بتقفل التواير بيزلق الموتر، فمو بالقوه شوي شوي، نرفع الهاند بريك شوي شوي لين ما الموتر يبطأ ويوقف. ثالث شيء وهو افضل حل بينهم يعني اذا اشتغل، ان تحطون الجير في الخالي. تحطون الجير في الخالي، المفروض ان النظام مثبت السرعه يفصل. اذا فصل النظام الحمد لله، ما فصل هاي مشكله. بعد من الحلول اللي اقترحوها الناس ان تسكرون السياره. اذا سكرتوا السياره لازم تعرفون ان الباور ستيرنج والباور بريكنج بيوقف وياكم، فالسكان لازم تتحكمون فيه بقوه كامله، والبريك نفس الشيء، فلازم تشدون شوي على السياره. وتحاولون دائما تتفادون السيارات، اضربوا 4 شاير، هرنوا هرنات، شغلوا الديم، كل شيء على اساس ان تحافظون على سلامه الناس. اذا عدالكم حاجز او شيء تقدرون تدعمونه شوي شوي، بحيث ان شوي شوي تشحفونه لين ما تكملون يمين، بس ما يكون صوبكم انتم على اساس ان انتم ما تتعورون. هاي بعد فكره جيده. اذا رمله شيء تحسون انه مكان امن بعد فكره جيده، بس اهم شيء تواصلوا ويا رجال الامن وهم بيعطونكم التعليمات وفق احدث الاساليب المستخدمه. اذا انتم عندكم اي اقتراحات ثانيه ممكن بعد تشاركونا اياها في التعليقات تحت، وقولوا لنا ان نحن نشوف كذا او صار معانا كذا، وان شاء الله الكل بيستفيد من بعضه. لا تنسون الاشتراك واللايك، واذا عندكم اي اسئله اي استفسارات اكتبوا لنا اياها. الله يحفظكم، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.